السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في خبر الواحد قرأه كده وشافه كتير ان إدارة الأهلي بتخصص 100 تذكرة لجمهور الهلال السوداني في مباراة الأهلي اللي هتبقى هنا في استاد القاهرة. هو يا جماعة جمهور الهلال اللي في الخرطوم كله جاي يحضر المباراة فبنديله 100 تذكرة؟ أنا شايف 100 كتير قوي، يعني 50 حلوين عليهم، يعني على قد عددهم يعني، أو 30 يعني حلو 30. لكن حاجة تانية جدا، بصراحة الواحد حابب يشكر فيها لجنة المباريات الموجودة في الأهلي. اللجنة ديت بتعمل تجهيزات وبتعمل اجتماعات كبيرة جدا بقالها فترة كبيرة قبل المباراة، وتحاول انها توفر الراحة للجمهور اللي هيخش، وفي نفس الوقت تزيل كل العقبات اللي هتبقى موجودة في المباراة. حاجة تانية، ليه ما يضافش يا جماعة على جدول أعمالها داخلة أو تفوت تنفذ في المباراة ديت بالاتفاق مع الأمن؟ دي هتبقى خير كبير جدا للرياضه المصريه، ان احنا يعود عندنا جمهور، وفي نفس الوقت تعطوا انطباع كويس جدا عن المباراه، وتبقى احتفال كبير للمباراه. تاني حاجه، هتدي حماس للعيبه، هتدي حماس للجمهور اللي بيحضر المباراه، ان انت تشوف شكل جمالي في بدايه المباراه، فبالتالي الناس ما تسكتش عن التشجيع، نستغل بقى الطاقه بتاعه الجمهور ان هي تطلع في المباراه ديت. فان شاء الله ان شاء الله كلنا ثقه في لجنه المباريات ان هي تقدم لنا شكل كويس، ان هي تقدم لنا تزيل كل العقبات للجمهور اللي هيحضر. وان شاء الله نستغل المباراه ديت. دايما الاهلي سبق ان هو يطلع بشكل حلو بمنظر حضاري كبير، في نفس الوقت الجمهور يستغل المباراه ديت ان هو يبدا بقى ان احنا نشوف بقى مباراه الدوري عدد الجمهور يزيد. زي ما احنا عارفين عندنا خمسه قليلين قوي، 5000 قليلين قوي. فان شاء الله الاهلي تكون البدايه من الاهلي، من البدايه من المباراه ديت باذن الله. الحاجه الثانيه، الواحد اطمن على لعيبه الاهلي. لعيبه الاهلي وحشونا، عايزين نشوف الاهلي، عايزين نشوف مباراه الهلال باسرع وقت. لكن شفنا امبارح علي معلول بيجيب هدف من ضربه جزاء لتونس، واطمنا على مشاركته. وفي نفس الوقت اطمنا امبارح على بيرسي تاو اللي طبعا بيقدم اداء كويس جدا الفتره الاخيره. امبارح تسبب في ضربه جزاء لمنتخب جنوب افريقيا، اي تعادلهم، لكن بيرسي تاو فايق، بيرسي تاو كويس. كمان مشاركه اليو ديانج مع منتخب مالي. الحاجة التانية، لعيبة المنتخب المصري امبارح شفناهم: محمد هاني، شفنا كهربا، شفنا مروان عطية، شفنا محمد هاني، وشفنا محمد عبد المنعم، وشفنا كمان محمد الشناوي. طمنا على اللعيبة الأساسيين بشاركوا امبارح، طمنا على أدائهم. الحمد لله اللعيبة يعني خدت خدت فترة راحة كويسة جدا. بالتالي اللعيبة الأساسية أنت عندك 10 هم كانوا بيشاركوا امبارح، فبالتالي ده بيعود على المنفعه كبيره جدا للاهلي. ان شاء الله اللعيبه ما تكونش مجهده عن مباراه الهلال، لان احنا محتاجينهم طبعا في مباراه الهلال. عايزين اللعيبه تنزل تهرس، اللعيبه تنزل تاكل، اللعيبه تنزل تقطع. ده اللي احنا مستنيينه في مباراه الهلال ان شاء الله. ان شاء الله تكون مباراه عوده الاهلي اللي نعرفه، يبقى عندنا فيها غزاره تهديفيه عاليه، يكون عندنا فيها لعيبه تكون اول حاجه اللعيبه تكون فيها مش مجهده عشان تقدر ان هي تقدم الاداء كويس المطلوب منهم. الحاجه الثانيه، مش هتبقى مباراه سهله. المباراه هتبقى سهله ان احنا نسجل هدف مبكر ونريح نفسنا، وفي نفس الوقت اللعيبه تبقى بتلعب براحه طبعا يعني. ان شاء الله نتمنى السيناريو الافضل باذن الله في المباراه دي. اللعيبه طبعا بدات ترجع، وبدانا نشوف عم كولر في استاد التتش تاني. ان شاء الله نامل ان شاء الله التوليفه تكون في المباراه افضل توليفه باذن الله من عم كولر، ويكون راجع بقى من اجازته كده ايه، واخد ريفريش كده، واخد راحه حلوه، وفي نفس الوقت مزاجه راجع رايق. لان لما يكون رايق هيقدم لنا توليفه كويسه ونكون مطمنين على اللعيبه. فان شاء الله يا عم كولر تكون راجع مبسوط، ان شاء الله تكون راجع من سويسرا رايق، عشان نشوف الاهلي. وحابين ان احنا نشوف شخصيه الاهلي في الفتره ديت، شخصيه تكون قويه جدا. امبارح استمتعنا باداء المنتخب، خاصه في اول 20 دقيقه كان عنده غزاره كبيره جدا في الهجوم. شفنا فرص كتير جدا بتضيع، شفنا كره سريعه جدا في المباراه. فبالتالي ان شاء الله تكون ده عايد على لعيبه الاهلي اللي كان بتشارك امبارح. وفي نفس الوقت عم كولر يكون فتره الراحه ديت يقدر ان هو يشتغل فيها ويمرن اللعيبه على بعض الجمل التكتيكيه. ان شاء الله كلنا وحشنا الاهلي ان احنا نتفرج عليه. ان شاء الله نشوف بقى الفتره الجايه الاهلي اللي حابينه. ان شاء الله نشوف الشكل الجميل في مباراه الهلال من جمهور ومن لعيبه في الملعب باذن الله.